بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا حجة الله، السلام عليك يا نور الله في ظلمات الأرض، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك وعلى آبائك، السلام عليك وعلى أبنائك، السلام عليك وعلى أوليائك. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وتلوت الكتاب حق تلاوته وجاهدت في الله حق جهادي وصبرت على الأذى في جنبي حتى أتاك اليقين. أتيتك زائرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك، فاشفع لي عند